نزل أكثر من صاروخ، بما يعني نزل فوق المدنيين كلياتنا عم ينزل، في إصابات عنا صارت مباشرة، ونزحنا وطلعنا، وين بدنا نروح ما عم ناري، نحن صرنا في العراء، نحن عم ننام تحت الزيتون.